كوموا يا بني النور لنسبح رب الكواك لكي ينعم علينا بخلاص نفوسنا عندما نقف أمامك جسديا انزع من عقولنا نوم الغفلة أعطنا يا رب يقزتان لكي نفهم كيف نقف أمامك وقت الصلاة ونرسلك إلى فوق التمجيد اللائك ونفوس بغفران خطيانا الكسيرا أبارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا في الليالي ارفعوا أيديكم إلى الكدس وبارك الرب يبارككم الرب من سهيون الذي خرك السماء والأرض هل ما اكدو لك يا محب البشر فلتدن وسيلتي قدامك يا رب كقولك فهمني فلتدخلت البطيء إلى حضرتك يا رب كلمتك يا رب كلمتك أحيني تفيد شفتاي الصبح إذ معلمتني حقوقك لساني ينطق بأقوالك لأن جميع وصياك عادلة لتكون يدك لخلاصي لأني اشتهيت وصياك اشتقت إلى خلاصك يا رب ونموسك هو تلاوتي تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصياك لم أنسى المجدول الآن والابن والروح الكدوس الآن وكل أوانى وإلى ظهر الظهور أمين المجدول الآن والابن والروح الكدوس منذ الآن وإلى أبد الأباد كلها آمين المجدولك يا محب البشر الصالح السلام لأمك العزراء مع جميع قدسك المجدولك المجدولك أيها السلوس الكدوس ارحمنا فليكم الله وليتبدأ جميع أعدائه وليهربوا من قدام وجهه كل مبغدية اسمه الكدوس كدوس وأما شعبك فليكن بالبركة ألوف ألوف وربوات ربوات يصنعون إرادتك يا رب افتع شفتي وليتك فميه بتسبحتك ألوف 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 طبا هم الذين يحفظون شهادته ومن كل قلوبهم يطلبونه لأن صانع الإسم لم يهو أن يسلكوا في سبله أنت أمرت أن تحفظ وصياك جدا فياليت تركي تستقيم في حفظ حقوقك حنائز لا أخزى إذا تطلعت إلى جميع وصياك أشكرك يا رب باستقامة قلبي إذا عرفت أحكام عدلك حقوقك أحفظ فلا ترفضني إلى الغاية هل أن ما أجدو لك يا محب البشر؟ لماذا يقوم الشاب طريقه بحفظه أقوالك من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك أخفيت أقوالك في قلبي لكي لا أخطئ إليك مبارك أنت يا رب علمني حقوقك بشفتي أخبرت بكل أحكامي فمك وفرحت بطريق شهادتك كما بكل غنى في وصياك أتأمل وأتفهم في طريقك بفرائدك ألهجو ولا أنسى كلاما أليلويا كافئ عبدك فأحيا وأحفظ أقوالك اكشف عن عيني فإبصروا عجائب نموسك غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصياك اشتاقت نفسي إلى اجتهائي أحكامك في كل حين إنك انتهرت المتكبرين الملاعين الذين حادوا عنه وصياك اتزع عني العار والخزيا فإني لشهادتك ابتغيت جلس الرؤساء وتقوض علي أما عبدك فكان يهتموا بحقوقك لأن شهاداتك هي درسي وحقوقك هي مشهوراتي من رحمتك يا رب امتلأت الأرض فعلمني عادلات خيرا صنعتا مع عبدك يا رب وحسب قولك صلاحا وأدبان ومعرفتان علمني لأني قد صدقت وصياك قبل أن أزلل أنا تكسلت والآن حفظت كلامك صالحون أنت يا رب فبصلاحك علمني حقوقك قصر علي ظلم المتكبرين وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك تجبنا مثل اللبن قلوبهم وأنا لها كتوب نموساك خير لي أنك أزللتني حتى أتعلم حقوقك نموس فبك خير لي من ألوف زهب وفضط وفضط أولاك يا محب الباشا يدك صنعتاني وجبلتاني فهمني فأتعلم وصياك الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون لأني بكلامك وصكت قد علمت يا رب أن أحكامك عادلا وبحق أزللتني فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني نظير قولك لعبداك لتأتي لي رأفتك فأحيا لأن نموسك هو درسي فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع علي ظلمان وأنا كنت مسابرا على وصياك ليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك وليصر قلبي بالعيب في عدلك لكي لا أغزاب ألم أكدو لك يا محب البشر ساقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلته كلت عينايا من النظري إلى أكوالك قائلتيني متى تعزيني صرت مثل زك في جليد ولحقوقك لم أنسى كم هي أيام عبدك متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني تكلما معي مخالف النموس بكلام هزايان ولكن ليس كنموسك يا رب لأن كل وصياك هي حق وبظلمي طردوني فأعني كاد يفنونني من الأرض أما أنا فلم أترك وصياك عسب رحمتك أحيلي فأحفظ شهادات فما كان أحب المرشا يا رب كلمتك دائما في السماوات إلى الأباد وإلى جيل فجيل حقك أسست الأرض فهي سابتتون بأمرك والنهار أيضا سابتون لأن كل الأشياء متعبدتون لك ولو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكتو حنائز في مزلتي إلى الظهر لأنسى وصياك لأنك بها أحييتني يا رب لك أنا فخلصني يا رب لأن وصياك طلبت إياي أنتظر الخطى ليهلكوني ولشهادتك فهمتو لكل تمام رأيتو منتهى أما وصياك فواسعة جدا عن مجدولك يا محب البشر محبوب هو اسمك يا رب فهو طول النهار تلاوتي علمتني وصياك أفضل من أعدائي لأنها سابتة إلى الأباد أكثر من الذين يعلمونني فهمتو لأن شهاداتك هي درسي أكثر من الشيوخ فهمتو لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجليا لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد لأنك وضعت لي نموسا أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهدي في فمي من وصياك وصياك تفطنت لهذا أبغط كل ترك الظلم لأنك وضعت لي نموسا كلمك ELI بشأن لأها لم أثبت وحد أغل في الأطفileen لايجور من لطرب كلامك من أغل أغل تزللت جدا إلى الغاية يا رب أحينيك قولا تعهدات فمين باركها يا رب وأحكامك علمني نفسي في يدك كل حين ونموسك لا ما أنسى أخفى لي الخطاة فخان ولم أضل عن وصاياي ورست شهادتك إلى الأباد لأنها بهجة قلبي عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأباد من أجلي المكافأتي المكدولك يا محب البشاة لمتجاوز النموس أبغطت ولنموسك أحببت لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت ابعدوا عني أيها الأشرار فأفحصوه عن وصايا إلهي عددني حسب كولك فأحيا ولا تخيب رجائي أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين رزلت سائر الذين حاد عن وصاياك لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطات الأرض فلهذا أحببت شهادتك في كل حين سمر خوفك في لحمي لأني من أحكامك جزعت هل ما أكدو لك يا محب البشاة قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني كل عبدك كفيلا في الخير لألا يجوز علي المتكبرون عينايا قد زبلت من انتظاري خلاصك وقول عدلك اصنع مع عبدك حساب رحمتك وحقوقك علمني عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك إنه وقت يعمل فيه للرب لأنهم قد نقضون موسى لأجل هذا أحببت وصياك أفضل من الزهبي والكوهر لأجل هذا بإزاء كله وصياك أقدمت وكل طريق ظلم أبغط المجدولك يا محب البشاة عجيبة هي شهادتك لذلك حفظتها نفسي إعلان أقوالك ينير لي ويفهم الأطفال الصغارة فتحت فمي واكتزبتني يا روحات لأني لوصياك اشتقت أنظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك كوم خطواتك كولاك فلا يتسلطوا علي أي اسم أنكذني من ظلم الناس فأحفظوا وصياك أضيء بوكهك على عبدك وعلمني حقوقك غاصة عينايا في مجار المياه لأنهم لم يحفظوا موسى هل ما اكدو لك يا محب البشر عادل أنت يا رب وقضاءك مستقيم أو سيطى كثيرا بالعدل والحق للذين هم جهادتك غيرت بيتك أكلتني لأن أعدائي نسوى سياقا ممحسوا قولك جدا وعبدك أحبه صغير أنا ومرزول وحقوقك لم أنسى عدلك حق هو إلى الأباد وكلامك حق هو ديك وشدة أتركاني ووصياك هي درسي عادلة هي شهادتك إلى الأباد فهمني فأحيا صرخت من كل قلبي فاستجبني يا رب إني أبتغي حقوقك صرخت إليك فخلصني لأحفظ جهادتك فقدمت قبل الصبح وصرخت وعلى كلامك توكلت صبقت عيناي وقت الصحر لألهج في جميع أكوالك فأسمع صوتي يا ربك رحمتك وبحسب أحكامك أحيني أقترب بالإسمي للذين يطردونني وعن نموسك ابتعد قريب أنت يا رب وكل وصياك حق هي منذ البدء عرفت من شهادتك أنك إلى الدهري أسستها أم أكدولك يا محب البشر أنظر إلى مزلتي وإنكزني فإني لم أنسى نموسك أحكم لي في دعواي ونجني من أجل كلامك أحيني بعيد هو الخلاص عن الخطى لأنهم لم يطلبوا حقوقك رأفتك كثيرة جداً يا رب حسب أحكامك أحيني كثيرون هما الذين يضهدونني ويحزنونني وعن شهادتك لم أكنع رأيت الذين لا يفهمون فإكتأبتوا لأنهم لأقوالك لم يحفظوا أنظر يا رب فإني أحببت وصياك وبرحمتك يا رب أحيني بدء كلامك حق وإلى الأباد كل أحكامي عادلك حفظت وصياك وشهادتك وكل تركي أمامك يا رب يا رب ألمك دولك يا محب البعشة فاليد توس لي قدامك يا رب كقولك فهمني فلتدخل تلبطي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحيني طفيت شفتايا السبح إسمعا لم تني حقوقا لساني يجيب أقوالك لأن جميع وصياك عادلا لتكون يدك لخلاصي لأني اشتهيت وصياكا اشتقت إلى خلاصك يا رب ونموسك هو تلاوتي تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني دللت دللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوسياك لم أنسا المكدودا يا محب البشار